4 خطاب. شبعتني حلو بحياتك. حلو. كيف بدك تاكل حلو؟ الحلو حدك كله. غزل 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 رح يتحدوا بعضهم. لا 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 يلا. ورح يتنافسوا. الله يعينكم. صراصير دودي. عشو ناويين؟ على السيارة. لك ايه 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 ايه. ثنائي واحد بس رح يربح سيارة موديل 2015. تعالوا مرتين مع محمد قيس الجمعة 8:45 المساء على ال MTV.